خلصت. بس يعني لاعب يحتفل ينطرد بيا قانون بيا تحكيم، يعني هذا الطرد صحيح؟ هذا العراق والله يشوف، يعني لاحقين حتى هناك الحكام، حتى هنا العراق، وين بعد نروح نلحق؟ يعني هذا الحكم لاعب يحتفل الطردين، وين صايرة هاي بيا قانون؟ ما صايرة هاي ابد. وين الاتحاد؟ وين الفيفا؟ وين طرقعة السوداء؟ يا اخي باوع على اللعب، يعني لاعب يحتفل ينطرد، خلي ينطر، خلي ينطر عليه، ينطر لو ينحى عذاب حظه وما اخذ الحكم، عذاب حظه وما اخذ. ما اعرف شو اقول لك، ما اعرف. ثلاث مباريات يحكم لنا هذا الحكم، ثلاثة الخسارة. تفاعلنا منه، يعني شائمنا منه، قلنا ان شاء الله نعبر هذا الشيء، وهذا الشيء يعني ما راح نتاثر به اذا كان ثلاث خسارات او اربعة، بس يعني احتفال اللاعب شنو سببها ينطيه يجي كرت ثاني واحمر؟ هاي احتفال شو وقت ما كان يقدر يحتفل اللاعب دار ما دار الملعب، هاي بكل مكان، خليه يرجع اي واحد يرجع يشوفها بكل مكان، اللاعب من يقول يحتفل كيف ما يريد ويدخل للساحه، هذا الحكم ما يخصه، يجي يعطيه اصفر واحمر ليش؟ شنو سببه؟